أنا عشق الطبيعة، حتى بعشق الطبيعة بالأماكن اللي ما دعسها إنسان، لأن فعلًا للأسف ما في إنسان بيمرق على أي أماكن غير ما للأسف بيترك أشياء ما لازم يتركها. كنت أحاول أقلد الصور اللي باشوفها بالجوجل وعلى السوشيال ميديا، ومن وقتها صرت يعني فعلًا يعني أحط مصاري لأطوّر حالي، يعني اكتشفت إنه فعلًا إنه بالمعدات يمكن أقدر أعمل صور. فرق كبير بين المصور العادي والمصور الطبيعة، نحكي على مصور الأعراس نفترض إن كان المعدات، إن كان العدسات تبعيتها، بالإضافة إنه نحن بندفع مصاري لأجل الصورة، بالتالي هو لأ بالعكس، هو بياخد مصاري على شغله، نحن ما عندناش مدخول، بس بدنا ناخد لقطة landscape يمكن أوصل لآخر الدنيا عشان صورة واحدة، يمكن ما تطلع معي صورة. أنا قارن طلعتي هلأ بطلعتي من سنتين أو شي، يمكن كانت كلفتني تانكة البنزين 30,000 25,000 سهلة بتزبط ولا أحلى من هيك، هلأ 400,000 هي أبسط شي يعني، عدا عن بدك صيانة سيارة أو حتى المعدات هي عم تستهلك. حكينا خلال تصويرنا بلبنان هالتكاليف وهيك، عدا عن إذا كنت بدي أطلع أسافر برا أصور برا أو شي مثل أي مصور بدول تانية أو شي، بيعيقني جواز سفر أول شي يعني، أوكي أنا بالنهاية فلسطيني حامل وثيقة سفر لبنانية، فإذا بدي أروح يمكن على بيروت بدي بدي فيزا للأسف والله. التصوير بالمدينة بدي يمكن رخصة أو شي لحتى أصور بقلب المدينة، ما أنا سهلة أبدًا كوني فلسطيني أول شي، وما معي بطاقة صحفي أو رخصة تصوير أو اللي هو، فمرة هيك تعرضت لشغلة كنت عم صور ساعة التل، والله إجوا علي كم عسكري وقفوني وأخدوني التحقيق ولمين عم تصور لمين تابع هالقصص هاي. حاولت أتخطاها إنه أقلل من مصاريفي إذا بدك، لأنه أصلًا مدخولنا صار شوي صغير قليل، الطلعات اللي كانت تقريبًا كل أسبوع صارت تقريبًا كل أسبوعين مرة أو 3 أسابيع مرة. حابب أطور حالي شوي صغيرة، أزيد من الصور اللي أنا طبيعة، أعمل معارض، أسوق شغلي. من ضمن المخططات تبعيتي إن شاء الله إنه أعمل كتاب لإلي عن إنجازاتي، عن الصور اللي أنا عملتها. بصراحة فت على كذا مطبعة أحاول أطبع شيء كتاب أو شيء، لقيت الأسعار كتير غالية، فقلت بجهز وبصممه وبحطه على جنب حتى هيك يعني إن شاء الله الله يفرج علي بطبع لي هيك كم نسخة إن شاء الله. حلمي صراحة إني أصور بقلب فلسطين بالقدس، هذا والله هذا كل طموحي.